في عالم مجرد ولادة توأم فيه ممكن تكون بداية نهاية العالم. أخ وأخت، واحد يقدر يفتح أي حاجة، تاني يقدر يقفل أي حاجة، ولو القوتين اتقابلوا الدنيا كلها ممكن تتحول لفوضى مرعبة. بس المصيبة الحقيقية إن أكتر ناس المفروض يحموا التوأم كانوا أول ناس بيخفوا عنهم الحقيقة. دي مش مجرد قصة وحوش وتسوجاي، دي قصة أسرار وخيانة وعالم كامل بيتحرك في الضلمة. ووسط كل ده عيل بسيط اسمه يورو بيحاول يفهم هو بطل القصة ولا الكارثة اللي الكل خايف منها.